برودوي سكالير هو اللي غادي نبقاو فيه مزيان، لانه فيه داكشي اش بنحيد. هاد الصون ضروري خصني نديرها لكم. شكرا، ميرسي بوكو، ميرسي. دونك هذا نقل مباشر. أنا فرجي صافي. جو في امبيشي باش شي واحد يحيد الصوت ديالو ونضمو المسائل ديالنا. وهادشي عادي، هاد المسائل التقنية راه سي نورمال. الناس ديال الانفورماتيك راه عارفين هادشي. صافي مزيان، سي تري بيان. دونك راه جي في دابا في لابليكاسيون بان راه لو لايف خدام مزيان. صافي. صافي سي بون. يلا نبداو على بركة الله. داكوغ، اذا الحصة اللي فاتت وقفنا في لوموتيسي، ياك؟ الله يرضي عليكم الا كان الصوت ديالي تسمع مزيان والكتابة بلاتي غادي نتيستي الكتابة مزيان. دونك بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله. داكوغ، بسم الله الرحمن الرحيم. الكتابة والصوت واش كيتسمع مزيان؟ الا كيتسمع مزيان راه سي بون، تري بيان، 5 5، برافو، شكرا. شكرا جزيلا. اذا نرجعوا الحصة اللي فاتت وقفنا في لوموتيسي. دونك غادي نرجع للدرس اللي درنا ديال لوموتيسي. دونك اون homothétie H, l'homothétie H de centre O, d'accord, de centre O, là de centre oméga, et de rapport K est une transformation définie يعني par la relation suivante. يعني لكل M، هذا M هو اللي كيريبريزونت X وهذا هو représente Y. alors كيفاش كنلقى العلاقة باش كنلقى الصورة اللي هي ليماج هي هادي، داكوغ؟ بحال لي فونكسيون مثلا، في لي فونكسيون كيكون عندك تعطيك واحد ليكسبرسيون 2x plus 1 sur 2 مثلا sur 3. دونك il suffit de remplacer باش تلقى انت اولا نتيا باش تلقاي دونك ليماج. هنايا دونك حنا خصناش اف دو اكس ولا دونك خصنا شي علاقه هندسيه. العلاقه الهندسيه كيعطيوها لينا باستعمال المتجهات. دونك عقلوا مزيان الله يرضي عليكم. اذا غادي ندير واحد نبدا بسم الله الرحمن الرحيم. دونك اون homothétie، دونك l'homothétie، homothétie. غادي نبدا اولا لا ديفينيسيون ديال اون homothétie، وهذه غادي نانسيستي عليها لان هي الجديد، داكوغ؟ l'homothétie دونك الجديد. الوغ l'homothétie اولا دونك كنرمز ليها ب h. دونك اون ديزين اون homothétie باغ h انديس، وكنديروا هنايا جوج الحوايج. كنديروا واحد لو بوين، اذا غنرمز ليه باوميغا، ولكن في التمارين يقدر يكون فيه اون لتر بلاصه اوميغا، و ان نومبر كا ريال صافي. دونك هذا سي كوا؟ سي ان بوين، وهذا سي كوا؟ سي ان نومبر ريال. هاد الاوميغا كيتسمى لو سونتر، وهاد لو بوين كا كيتسمى لو رابور دو لوموتيسي، داكوغ؟ هادو هما جوج حوايج باش كنعرف اون اوموتيسي. بعض المرات في التمارين تيقول لك يعطيوهم بجوج، يقدروا يعطيوك يعني واحد فيهم ويقولوا لك في الاخر مثلا، يقول لك مثلا يعطيك ويقول لك مثلا qui transforme en et vous laisse le soin de trouver donc le cas. يعني يخليكم نتوما اللي تلقاو داك لو كا. On verra ce genre de problème. Donc qu'est-ce qu'on va voir? Alors, une homothétie, c'est une transformation. Donc la transformation qui a tout M associé à un unique point imprime, si seulement si, donc équivalent, si seulement si. Alors لاحظوا معايا، دونك كتكون واحد ليغاليتي ديال المتجهات. دونك المتجهه او ام بريم ولا اوميغا ام بريم كتساوي لو رابور كا فوا اوميغا ام، داكوغ؟ دونك هذه لا ديفينيسيون ديال
l'image de l'homothétie d'un point par l'homothétie H. Voilà. Alors, moi, la définition, شنو كيجي les propriétés. Donc, on va voir شنو كتبين لنا هنايا. Donc, le cas, l'homothétie est une transformation qui agrandit les figures. Alors, si le rapport K est supérieur ou égal à 1 et qu'il est réduit, si K inférieur ou égal à 1. هو في الحقيقة الأمر هنايا normalement il nous faut une valeur absolue, d'accord? Si la valeur absolue de K c'est un nombre réel. ماشي بالضرورة يكون négatif. يكون positif, pardon. Voilà. Si A' et B'. Alors, on a les cas. Alors, on a il y a qu'un cas. Donc, الحساب le cas هذا. Alors, il y a qu'un cas égal à 1. Alors, شنو هي de l'homothétie? Donc, غادي نديرو هنايا donc des cas particuliers. Cas particulier. حالات خاصة. يلا وتبعوا معايا مزيان الله يرضي عليكم فوالا انا كنحاول نمشي بشويه باش ما نزربش. داكوغ. يلا. Alors, les cas particuliers. Pour k égale à 1, اش غيكون عندنا؟ غيكون عندنا h de m égale à m prime est égal oméga m prime كتساوي oméga m. وهادي اش كتكافئ ليا؟ كتكافئ ليا تو سامبلومون ما معنى اوميغا ام بريم كيساوي اوميغا ام. كتكافئ ليا دونك الا جبنا العلاقه تشا الا جبنا هذه للطرف الاول دونك اوميغا ام بريم بلس ام اوميغا كتساوي لو فيكتور نول تكافئ ان ام بريم كتساوي لو فيكتور نول. اذا تكافئ ان دونك ام بريم sont identiques, d'accord, sont identiques. فوالا اذا شنو كنلاحظوا هنا لاحظوا معايا هاد الحاله خاصه هذه هي ديال هاد لوموتيسي هذه. كنقولوا بان في هاد الحاله l'image de tout point par cette homothétie de rapport 1 donc l'image de tout point est lui-même, d'accord, est lui-même. يعني الصوره ديال ام بتكون هي نفسها هي ام بريم هي ام بتكون بحال بحال. هذه حاله تري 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 بارتيكولي، داكوغ. المهم واخا غادي نستبق شويه الامور. هاد تتسمى هاد الحاله هادي كنقولوا لي دونك سي اون ابليكاسيون سي لابليكاسيون ايدونتيتي كتسمى ابليكاسيون ايدونتيتي. مزيان تكونوا عارفينها واللي كنرمزوا ليها باي دي. اشنو هي لابليكاسيون ايدونتيتي؟ لابليكاسيون ايدونتيتي هي لابليكاسيون اللي هي لا فونكسيون اللي عطيتي الصوره ديال ام كتلقى هي نفسها. كنقولوا ليها في المات لابليكاسيون ايدونتيتي صافي. ولكن هذا المصطلح هذا ما كيشوفوه الا سيونس مات العام الجاي. هما اللي كيعرفوا هذا المصطلح في السنه القادمه والسنوات القادمه. لو كا بارتيكولي الثاني هو كا ايغال موان 1. داكوغ. لو كا ايغال موان 1. الوغ كاين اللي غيقول لي كا ايغال 0. الوغ كا ايغال 0 ميم هاد الحاله ما مطروحاش اصلا، داكوغ. ما مطروحاش علاش؟ لان باش تكون اون اومونتيسي دابور خصها تكون هذاك لو كا نون نول. اذا ما يمكنش نقول كا ايغال 0. اذا بور كا ايغال موان 1 اش كنلاحظوا؟ كنلاحظوا بان اوميغا ام بري ام ايغال ام بريم ايكيفالون ا دير كو اوميغا باردون اوميغا ام بريم تساوي موان بلاصه كا غيولي موان 1. اوميغا ام بريم كيساوي موان اوميغا ام. وهادي اش كتكافئ ليا؟ هانتوما عرفتوا اش كتكافئ؟ سي تري سامبل. ان داك اوميغا دونك الا درنا اون كونستركسيون اوميغا ام بريم كتساوي موان اوميغا ام. دونك هادي ايكيفالون ان اوميغا غيكون هو لو ميليو. دونك شنو هي لوموتيسي في هاد الحاله هادي؟ لوموتيسي يعني شنو هي لا ترانسفورماسيون اللي غادي تكون عندي اللي كتحول ليا من ام لام بريم؟ غادي تكون في هاد الحاله اون سيميتري سونترال. فوالا اذا بيكون تماثل مركزي. اذا اش كنستنتجو؟ كونكلوزيون التماثل المركزي ولا لا سيميتري سونترال est un cas particulier de l'homothétie. هو حالة خاصة من l'homothétie, d'accord. Donc نقدروا نقولوا la symétrie centrale du centre oméga هي l'homothétie du centre oméga et de rapport moins 1. إذا نرى l'homothétie donc حالة شاملة للسيمتري centrale. إذا ما يسري على l'homothétie يسري على السيمتري. دونك التحاكي هو حالة عامة أو التماثل المركزي هو حالة خاصة من
من التحكي. صافي. هذا بالنسبة ل k égale à moins 1 et k égale à 1. Voilà, et ainsi de suite. Donc هادو هما الحالات اللي معروفين اللي مشهورين بالنسبة لو k. Alors نشوفوا هنا quelques remarques. Si A' et B' sont les images respectives des points A, B par une homothétie, alors A', B' est un trapèze, pardon, شبه منحرف. Oui, A', B' est un trapèze. D'accord. علاش مثلا إلا عندنا واحد اوميغا، مثلا لو رابور نفترضوا عندنا دو بوان A et B. أييه. دونك l'image de B نفترضوا l'image de B هنا B'. l'image هنايا هي A'. دونك A'. دونك هذا سي فوالا راه باينه هو شبه منحرف. لاحظوا فوالا كيكونوا هادو متوازيين. AB دونك كتكون موازيه مع AB'. فوالا هذا سي ان كا بارتيكوليي. الحقيقه هادو ماشي بارمي لي بروبريتي اللي مهمين بزاف، ولكن المهم آه، حنا بالنسبه لينا حنا اي حاجه مهمه راه مزيان، راه اي ريزولتا نحتاجوه في لي زيكزارسيس. الوغ الحاجه اللي كتفرق لينا لوموتيسي على الاخرين الثلاثه الاولانيين اللي درنا هما ان لوموتيسي ني با اون ايزومتري، ليست تقايسا. ما معنى ذلك؟ انه كونسيرف ni les distances ni les aires mais conserve les autres propriétés. دونك شكون هما لي بروبريتي؟ غادي نرجعوا للفوق باش نوريكم لي بروبريتي ديال ها هما. فوالا اذا المشكل اللي غيكون عندنا مطروح فقط. دونك هادشي كامل غيكون عندنا ما فيه حتى مشكل. الزوايا ما عندنا مشكل لان المثلثات غيكونوا متشابهه. لو ميليو لالينيومون المشكل هو فادي فقط هاد الاولى. داكوغ. دونك اوليو باش يكون عندك ا بريم بي بريم كتساوي المسافه ا بي، اش غادي تحول هادي؟ غادي تولي اون فا لا رومبلاسي بما ان غيكون عندنا تكبير اولا تصغير. ا بريم بي بريم كتساوي القيمه المطلقه لا فالور ابسولو دو كا فوا لا ديستونس ا بي. علاش انا زدت لا فالور ابسولو؟ لان هنا عندي ديستونس خاصها تساوي لنا شي حاجه بوزيتيف، ما يمكنش تساوي نيجاتيف فقط. اذا في هذه الحاله كنت دونك لو سول كا اللي تقدر لوموتيسي كونسيرف لي ديستونس هو لو كا ديال لا فالور ابسولو دو كا ايغال 1. يعني كا ايغال 1 او موان 1. في هذه الحاله وي، لان لا فالور ابسولو تعطينا واحد il va conserver. ولكن اون جينيرال يعني بصفة عامة لوموتيسي يعني بصفة عامة راه ما عندناش فالور ابسولو كتساوي واحد، ماشي بالضرورة. اذا بصفة عامة لوموتيسي اون جينيرال كنقولوا il ne conserve pas. c'est-à-dire ماشي توجور il conserve les distances. اما الحفاظ على صورة مستقيما متوازيان هما مستقيما متوازيان، ليماج دو دروات، الحفاظ على التقاطع الى اخره. دونك هادو هما اللي كنقصدوه هنايا. قصدنا بلي كا باردون. فوالا les cas ديال l'isométrie. Il ne conserve ni les distances, mais conserve les propriétés, pardon. Une homothétie possède un point invariant. Voilà. هنا كيهضروا على العامة bien sûr. إذا مورا les définitions مورا les cas particuliers غادي نشوفوا مهم من هاد les points invariants. راه قلنا الحصة اللي فاتت هما اللي غيكونوا لا كلي باش غادي نجبدوا ديك l'homothétie. D'accord. Alors les points invariants on va distinguer deux cas. عندنا جوج حالات. الوغ شنو هما الحالات؟ الحاله الاولى برومي كا هو الا كان لو رابور كا ايغال 1. داكوغ. الوغ الا كان كا ايغال 1 شنو كنستنتجو في هاد الحاله؟ الوغ تو لي بوين غتكون هي اللي قلنا قبيله ليدونتيتي، يعني تو لي بوين دو بلان سون انفاريون. سون انفاريون يعني نقاط صامده، سيتادير ليماج ديالهم هو eux-mêmes, c'est-à-dire l'image ديال un point c'est lui-même. Le deuxième cas هو اللي مشهور بزاف هو لو كا ديال الا كان كا ديفيرون دو 1. اذا في هذه الحاله كاين عندنا ان سول بوين انفاريون اللي هو لو سونتر اوميغا. اتفقنا؟ فوالا نقدروا نبرهنوا لها بطريقه بسيطه. اذا غناخذوا لا فوالا اذا باردون احنا اون شيرش ام بحيث اش دو ام كتساوي نفسها. هذا هو البوان انفاريون. دونك غادي نكتبها لكم هنا باش تعقلوا عليها. اش دو ام est égal à ام.
اذا الا طبقنا التعريف غنلقاو بان اوميغا ام، المهم احنا كنعرفوا اوميغا اي بريم كتساوي كا فوا اوميغا ام، ولكن بما ان ام بريم هي ام نيت، دونك هنا غنحيد هاد البريم هادي وغتبقى ليا اوميغا ام. اذا غادي نجيب الطرف الاول او الثاني اللي بغيتو، دونك غتولي 1 موان كا فوا اوميغا ام ايكال 0، ايكال فيكتور نول باردون. وحنا خدامين في لو دوزيام كا اللي هو كا يخالف واحد. اذا كا يخالف واحد بمعنى ان الجداء كيساوي متجه منعدمه سي سولمون سي لو فيكتور اوميغا ام، لو فيكتور اوميغا ام et le vecteur nul. ومتى كتكون متجهة منعدمة ça veut dire أن les points M et oméga sont identiques. فوالا إذا هاد لو بوان M اللي غيحقق لي هادي كاين ان سول بوان اللي هو اوميغا اللي هو لو سونتر. صافي. دونك في هاد الحالة إذا لاحظوا معايا كاين على حساب، إذا غادي نلون باش يبقى لكم هاد الملخص من بعد غادي نصيفطو لكم الملخص ديال لو سون. صافي غادي نصيفطو لكم إن شاء الله في تيمز، غادي نحاول ننظمو باش نصيفطوها هكا سو فورم دو بي دي اف. Voilà, qu'est-ce qui reste? Il nous reste quelques résultats. L'aire d'une figure polynomiale est multiplié par k au carré. هادشي راه شفناه الحصه اللي فاتت. Et le volume كيتضرب في k أس 3. ولكن حنا هنا ici ما عندناش ليسباس، دونك ما نقدروش نهضروا على الفوليوم، ولكن الا هضرنا على الفوليوم الا كنا في ليسباس غيتضرب في k أس 3. داكوغ. فوالا اذا لاحظوا معايا بالنسبه لي زيماج، l'image d'un triangle, il a bien l'image d'un triangle par rapport au centre. Il suffit de déterminer les images ديال les sommets وداك لو تريونغل اللي غنلقى. حنا دابا الا درتي ليماج دان بوين ما غيبانلكش فريمون لاغرونديسمون لا ريدكسيون، ولكن حتى تترسم لو تريونغل عاد كيبان لك الحقيقه ديال الامر بانه راه فريمون وقعت ليه اغرونديسمون اي ريدكسيون. داكوغ. الوغ ايماج دون droite اللي خصنا نعرفوا واحد المساله بالنسبه فوالا لي زيماج ديال لي يعني بلوموتيسي ديال لي فيغور. تو سامبلومون دونك هنا غادي ندير اخر حاجه يعني في هذا الدرس، او لا كاين واحد الحاجه الاخرانيه اخرى. دونك نحيد بعدا ليماج دي فيغور صوره يعني اشكال. تو سامبلومون صوره ديال يعني ايماج دي فيغور نقولوا لوموتيسي. لوموتيسي التحاكي يحافظ conserve la nature des figures. Conserve la nature des figures. ما معنى conserve la nature des figures؟ يعني انه يعني صورة المثلث هي مثلث، صورة الدائرة هي دائرة. كيفاش كنديروا صورة الدائرة؟ بحال كنا كنديروا في صورة الدائرة. اتونسيون ليماج ديال دغوات راه باينة. نبداو بسيغمون. اذا ليماج دان سيغمون كنديروا لي زيماج ديال هاد لي بوين ا. تطبيق العلاقة اللي قلنا اوميغا ام بريم كتساوي كا فوا اوميغا ام. دونك كنعوضو بغينا حنا ليماج دو ا، دونك كنعوضو ام ب ا وكنشئو ا بريم بحيث تتحقق لنا هاد العلاقة. لاحظوا معايا اوميغا و ا لو سون مع لو بوان مع ليماج ديالو كيكونوا الينيي دائما. L'image d'une droite, il suffit de prendre, يعني il suffit de prendre deux points في هذيك لا droite نديرو لهم l'image ونلقاو لا droite. دابا بالنسبة لو cercle, comment on trace le cercle? Alors عندنا اوميغا. وي رحاب دابا نعطيك لا بارول. Alors هنا مثلا نفترضوا بأن le centre هو O et le rayon c'est R. D'accord? Il suffit tout simplement باش دير l'image ديال O اللي هي مثلا نفترضوا هنا O prime. Le rayon جديد attention, le rayon R prime غادي يكون هو la valeur absolue de K fois le rayon القديم. يعني دابا هنا غيوقع سواء agrandissement سواء réduction بالنسبة إلا كان agrandissement le rayon غيكبر ça veut dire le cercle غادي يزداد. هذا بالنسبة لو cercle. إذا le cercle le rayon تيتضرب في la valeur absolue de K. Alors oui, Rehab, tu as levé la main? Oui? Tu as une question? Allô? نشوف. رحاب. Oui, رحاب. السلام عليكم. Bonjour monsieur. Bonjour. Oui. عفوا ماشي مشكل. بس Oui. بس غير واحد
كنت بغيت نسولك واحد السؤال ولكن جاوبتيني عليه. كنت بغيت نقول لك غير واش لو موديستي ممكن لا تعطينا اون غروندور و اون ريدكسيون. Oui, ممكن تعطينا voilà un agrandissement كيتسمى تكبير un agrandissement agrandissement d'accord ou la réduction ها هو تكبير اذا غادي هادشي كله دونك غادي نديرو تكبير على حسب داك لو رابور على حسب كا هنا ريدكسيون صافي الوغ كاينه واحد ميرسي شكرا جزيلا ريدكسيون اللي هي التصغير كاينه اخر حاجه اللي ممكن دار اللي معروفه بزاف هنايا غادي نديرها لكم اللي هي لا بروبريتي كاركتيرستيك هي المميزه كتستعمل بزاف لي بروبليم جيومتريك الوغ شنو هي هاد الخاصيه المميزه voilà. S'il vous plaît, n'activez pas le caméra. بالنسبة اللي بأكتيفي الكاميرا دونك vous n'avez pas besoin باش تأكتيفيوها ماشي مشكل. إذا اسمحوا لي غادي ندير هنايا propriété كاركتيرستيك كاينين في الحقيقة كاينين ثلاثة ديال لي propriété كاركتيرستيك الحاجة اللي كتميز لينا يعني une transformation كاينة la propriété caractéristique ديال translation ديال الإزاحة translation وكاينة لا بروبريتي كاركتيرستيك ديال l'homothétie alors l'homothétie en cas particulier غادي يكون عندنا bien sûr لأن شفنا دابا بأن التماثل المركزي هو حالة خاصة من l'homothétie دونك غادي يكون عندنا un cas particulier اللي هو la symétrie centrale la symétrie centrale d'accord الوغ في الحاله ديال كا ايكالا موان ما كيكونش عندنا لا تكبير لا تصغير تيحافظ على الشكل اللي هو تيقلبوا يعني بارابور او سونتر دونك في هذه الحاله كنقدروا نقولوا ليه كاريمون باش ما يعني يعني الا قلنا اوموتيسي في الحقيقه كنهضروا على اوموتيسي كنهضروا على اغرانديسمون في الحاله الا ما عندناش اغرانديسمون يعني كيبقى نفس المثلث هو كيولي في الجهه الاخرى اذا في هذه الحاله هذه غادي نهضروا على بلاصه ما نقولوا اوموتيسي دو رابور موان 1 de centre oméga et de rapport moins 1, غادي نقولوا tout simplement la symétrie centrale de centre oméga tout simplement باش نخليو نيت اوميغا اش نخليوها فقط هي بالنسبه لاغرانديسمون دونك اش كتقول لي لا بروبريتي كاركتيرستيك كتقول لي راه كاينه ايكيفالونس كتقول لك الا عندك واحد لا ترانسفورماسيون تي اسمها تي اون جينيرال دونك الا سي تي الوغ الا كان لكل ا و بي بحيث تي ا كتساوي ا بريم et t de b كتساوي b prime هادو راه pour tout point a et b donc et a b a prime b prime كتساوي a b المسافة إذا المسافة أو فوالا المتجهة كاع نقدروا نقولوا المتجهة a prime b prime كتساوي المتجهة a b alors في هذه الحالة ceci équivalent à dire que t est une translation que t est une translation يعني كاين تكافؤ الا كان واحد لا ترانسفورماسيون كتحول ليا ا ا بريم و بي بي بريم بحيث يبقى عندي المتجهه ا بريم بي بريم كتساوي المتجهه ا بي في هذه الحاله كنقولوا ان لا ترانسفورماسيون تي هي راه عباره عن ازاحه داكوغ والازاحه دونك دو فيكتور ا ا بريم ولا ا ولا بي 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 بريم لو فيكتور ديك الساعه دونك راه كيبقى ساهل اننا نلقاوه اذا ممكن نمشيو في اتجاهين يعني عندنا اتجاهين الا عندنا هذا الريزولتا يعني هنا راه pour tout point AB يعني pour tout A et B du plan بالنسبه للمونتيسي لا ميم شوز الا عندنا une transformation grand T de A égale à A prime et T de B égale à B prime et on a aussi A prime B prime كتساوي لنا K fois المتجهه AB لكل تي alors في هذا تي pardon هنايا غادي تكون تي ceci équivalent à dire بأن تي est une homothétie وداك لو كا هو لو رابور ديالها دو رابور كا داكوغ دو رابور كا اذا هذه خاصيه مميزه الا عندنا
l'image ديال A هو A prime والimage ديال B B prime إلا associété A prime B prime غتلقى هو K مضروبة في AB. La symétrie centrale bien sûr راه هو حالة خاصة دونك غيكون عندنا TA égale à A prime T de B égale à B prime. الخاصية المميزة كتقول لي بأن A prime المتجهة A prime B prime. Donc le vecteur A prime B prime est égal moins le vecteur AB. Et قلنا بأن la symétrie centrale, c'est un cas particulier de la symétrie de l'homothétie, avec le cas moins 1. Donc, في هذه الحالة, équivalent à dire que هذه la transformation, واش فهمتوا واش كنقصد بالتي؟ تنقولوا une transformation. دونك ملي كنقولوا une transformation تحويل عندنا دابا في هذا الدرس هذا عندنا احتمالات اللي هما soit symétrie centrale, soit symétrie axiale, soit translation de vecteur U ديال شي فيكتور soit une homothétie. دونك فوالا اذا حنا دابا تنقولوا شي تحويل اولا شي ابليكاسيون اللي كتحول لك ا ل بريم. الا كانت كتفيريفي هذه العلاقه راها اوموتيسي، الا كانت كتفيريفي هذه العلاقه راها ترانسلاسيون. الوغ الا كانت كتفيري هنا بالنسبه لموان دونك راه تي est une symétrie centrale. Symétrie centrale. D'accord. Le centre ديالها هنايا bien sûr راه ساهل اننا نديتيرمينيو غيكون هو لو milieu de A et A' وغيكون هو نيت لو milieu de B et B'. D'accord. في هذه الحالة هذه نشوف وي كوثر tu as une question. Oui. Oui, السلام عليكم. c'est une... Bonjour. Bonjour. Oui, bonsoir, bonjour. Oui. مثل caractéristique ديال السيمتري سنترال في جنان من L'homothétie. الهوموتيسي En général, exactement. ما كتساوي موازين. تماما تماما. effectivement راه داكشي علاش درت واحد في الخطاطة درت سيميتري سنترال تحت من اوموتيسي. ميرسي. صافي. ميرسي شكرا. المهم هاد العلاقات نشوفوا لي زيكزارسيس يقدروا ينفعونا فيهم الى اخره. دونك فوالا اون تو سكي كونسيرن لوموتيسي دونك التعريف ديالها ها هو التعريف. دونك غادي نديرو افيك اون اوتر كولور باش نحاول انني يكون هادشي يكون منظم مزيان. فوالا ديال لا ديفينيسيون اللي بغيتكم تشدوا لير لا ديفينيسيون فيكتوريال اي تري امبورطونت لان كتستعمل بزاف في لا كونستركسيون اكسيتيرا. فوالا وغادي تكتشفوا راه دابا في التمارين اون اوتر شوز راه بالنسبه الوغ لوموتيسي نحاول ننظم هادشي باش يجي يكون متناسق. فوالا يلا اذا ندوزو انا كنقترح عليكم ندوزو دابا لي زيكزارسيس si vous n'avez pas de questions bien sûr وشاك فوا الا كان عندنا شي كيستيون غادي نرجعوا عليها ان شاء الله. صافي يلا دونك بلاتي هنايا باش ندير ها لو سونتر ها لو رابور ها هو راه لي كولور مزيان. وانا جو انكوراج انكم تبقاو يعني استعملوا لي كولور. الانسان ينظم المسائل ديالو راه حتى التنظيم حتى الانسان الا نظم راسو كيعاون راسو في المراجعه. داكور في لي ريزومي اكسيتيرا. فوالا يلا دونك شفنا لي زيماج دي فيغور ما طولتش فيهم. قلت راه كونسيرف لا ناتور ماشي لي فيغور كونسيرفي لا ناتور هي الطبيعه ديال الاشكال. يعني الطبيعه الا كان تريونغل بيبقى تريونغل ولكن راه يقدر يكبر يقدر يولي صغير على حسب. فوالا دونك هنا كاينه لا ترانسلاسيون كاينه لوموتيسي اي فينالمون كاينه لا سيميتري سنترال. الوغ بالنسبه للاستاذ انا من المتابعين ديالك دير لينا تصحيح في الفيسبوك هذا واحد الكومونتير دير لينا تصحيح الكونكورات ديال الانسان. كونكورات الانسان ما ولدي ما عندك ما بقى عندك ما دير بهم لان راه اليوم خرج واحد القرار اليوم راه تبوبليا ما عرفتش في راسكم ولا لا ديال الغاء المباريات. ما عرفتش في راسكم ولا لا الغاء المباريات ديال بعض المدارس وغالبا غادي يمشيو في هذا الطرح هذا ديال غيلغيو كاع تقريبا داكشي اللي بقى. داكوغ وي محمد امين نو وي راه لغاوهم اليوم دونك لانسا لو ان سي جي بيوليو غير يعني بالانتقاء. وي تحيدوا غاديو كيتحيدوا دابا راه الميديسين مازال ما هضروش عليها ولكن غاديه حتى هي غاديه في الطريق سيغمون. ملي غتوصلوا نتوما غادي تلقاوها ديجا محيده حتى هي. داكوغ
دونك انا داكشي علاش انا جانسيست على بتولي المنافسه في الوطني، المنافسه كبيره بزاف، هادشي بتولي نقطه الوطني والجهوي، خص الانسان يضرب فيها ما امكن. وماشي تجي تعول راه هذا خطأ فادح تقول انا حتى الوطني عاد غادي نقرا حتى الدوزيام اني الا عولتي حتى تما عاد تقرا ما تقرا والو، لانه يقدر يتبدل جو سي با ملي غادي يتحيدوا لي كونكور يقدر يطلع النيفو ديال الباك، يقدر اون سي جامي. دونك الانسان يضبط المسائل ديالو من الان. يلا ندوزو عفاكم، ندوزو باش ما نتعطلوش. Monsieur, on était censé envoyer les devoirs. لا ماشي مشكل، واش كاين توجيه عن بعد. هادشي اللي قالوا، قال لك اودي راه بيكون شي حاجه في تيمز، هادشي اللي سمعت داك النهار، ولكن شي حاجه جديده ما عرفتش. المهم كوك الا كان شي حاجه راه بيخبروا بيعلنوها. هما قالوا بان راه غادي يفتحوا التوجيه عن بعد، تعمر التوجيه، ولكن لحد الان مازال ما كاين والو بنتي. بالنسبه للرحاب يا با دو بروبليم، المهم ان نحاولوا نخدموا اونصومبل كاع صافي. يلا نكملوا باش ما نتعطلوش، الله يرضي عليكم، شكرا. انا اي حاجه وصلتني اي جديد راني معكم غادي نخبركم به، راني متبع معكم. الا كان الا تفتح التوجيه ولا شي حاجه راه نتوما الاولين. اي il faut suivre il faut suivre les donc الجديد، ولا يبقى التواصل بيناتنا. alors نبداو بالسؤال الاول. le plan est rapporté au repère orthonormé soit les points suivants. زوين هاد التمرين هذا، زوين vous allez voir، لان هاد لا كاتيجوري ديال لي زيكزارسيس. alors كيعطيونا، شوف عطاونا واحد لا ترانسفورماسيون تي، يعني تي. alors ماشي ترانسلاسيون، ها ترانسفورماسيون، ما قالولناش ولا ترانسلاسيون من الاول. هي مال هاد لا ترانسفورماسيون هي. alors نلون انا بالنسبه لي نلون دوك لي. alors qui au point M associe le point M' avec la relation suivante, avec هاد la relation هادي. بلاتي نديرها كاع انا avec une autre couleur avec le jaune باش تبان لكم مزيان. داكور. alors قلت لكم داك النهار صحوا واحد لو بوين هنايا، واحد البتيت فوت هنا، راه دي ليماج دو سي. D'accord. Oui. Alors, montrer que le point B est l'image de point A par la transformation T. Oui, شكون اللي جاوب على هذا السؤال؟ شي واحد ياخذ لنا البادرة. كوثر، واش كتبتيه عندك في، كتبتيه عندك في الورقة؟ ما كتبتيش. عرفتي علاش؟ كون كتبتيه عندك الكاميرا نو، كون كتبتيه توريه لينا في الكاميرا، نبارطاجي ليكرون ديالك ونشوفوه. ماشي مشكل، لا التمرين هذا ياك رحاب. ماشي. واش كتبان انت؟ كتغوص. بلاتي الوغ انا شوف، انا عندك الكاميرا، وي ماشي. كاين عندك واحد بارطاجي لتحت، انا غادي نحيد هذا البارطاج صافي. الوغ وغادي ندير كاميرا فوالا. يلا دير لنا الكاميرا ديالتك ورينا التمرين باش نشوفوا جميع شنو درتي في السؤال. اتونسيون قلبي فوالا، ديري الدفتر قدام الكاميرا قبل ما ندير اون فوديت. يلا بلاتي وي نشوف. ماشي. لا لا مقلوب ما تيبانش، ديري انفيرس، انفيرس التليفون، قلبي التليفون، ديريه بالعرض، ديريه بالطول. بالعرض ولا بالطول هاكاك. بلاتي هما كلهم غادي يبان لهم دابا، كلكم كيبان لكم لو ترافاي ديال رحاب. كوثر سيت ان بو فلو. كيبان لكم كوثر كيبان. وي. كيبان ياك ماشي مشكل. فلو الفوق نشوفوا الفوق اش درتي. دونك في السرينين انت خلي الورقه الدفتر في السرين اش درتي. داكور. يلا. مسيو هنايا درت حليت على شكل معادلة. داكو هو قال لك مونتري كو ليماج دو ا. بلاتي بي اي ليماج دو ا. وي. دونك شكون اللي بيلعب الدور ديال ام وشكون اللي بيلعب الدور ديال ام بريم؟ كي فا جوي لو رول دو ام اي دو ام بريم؟ كاين ام هي او ام بريم هي بي. فوالا. دونك باش نتاكدوا فعلا واش بي هي ليماج دو ا،
il suffي باش نعوضوهم كل وحده نعوضوها بالنقطه اللي كتقابلها المناسبه لها، ونشوفوا واش كتحقق العلاقه. Oui. بلا عوض ما نديرو هادي دابا زربتي عليها من الاول قلتي سي اون ترونسلاسيون. لا زعما بغيت نحلها علاش المعادلة فاش خرجت ليا ا بي كتساوي ان ام بريم، نعم. وانا نقول بانه سكر اون ترانسلاسيون. داكور. داكور صافي، شكرا شكرا يا رحاب. بلاتي حيدي الكاميرا، بلاتي نحيد لك انا الكاميرا. صافي باش نرجع انا صافي رجع لكم دابا الكور، رجع لكم الكور. وي. رجع دابا صافي. يلا اذا قلنا بلاتي ان ا ام بريم كتساوي ا ام بريم بلس 2 ام ا. اذا هنا غادي نكتبوا كوريكسيون دو لا سيري، كوريكسيون. لا غادي نديرها افيك، ننظم هادشي مزيان باش في الاخر نعطيه لكم. الوغ كوريكسيون د لا سيري. وتبارك الله هاد لا سيري راه الا صحينا راه فيها الكفايه، كفايه يعني بزاف كاع ماشي كفايه. دونك اكزرسيس 1 لا كيستيون 1. هذا يكون هو بحال موديل لي فوالا زوتر لي زعما لي كونترول les ولا. contrôles, les contrôles غيكونوا des questions simples. مثلا trouver l'image ديال un point par l'homothétie, construire des figures بحال هكا. مثلا يكونوا des questions هي juste على l'homothétie، على les définitions. ما يكونوش بهذا التعمق ديال التمارين، ولكن المهم. الوغ هنا عندنا هاد التي، ليماج ديال ام باغ ام بريم سي سولمون كتكون ام ليماج ديالها هي ام بريم سي سولمون سي هاد لا غولاسيون اي فيريفي اونتر يعني ا ام بريم. راه خصنا نفهمو ديك ا و بي راه فيكسي هادوك، بلوس دو ام ا، بلوس دو ام ا موان ام بي، موان ام بي لو فيكتور ام بي ايكال لو فيكتور نول. يعني باش دابا هنا عندنا تكافؤ. يعني هما طلبوا لك قالوا لك بين ان ليماج، اذا نترجموا بعد هاد لافخاز هادي، لافخاز طويله شي شويه ولكن هادي montrer que B est l'image de A. L'image de A. يعني نديروها نيت بلو فيكتور ولا فوالا. نقولوا يعني خصنا نديروها صافي بلو صافي. فيكتور. يعني خصنا نبينوا ان تي دو هي بي. هذا هو السؤال. اذا كيفاش نبينوا هذه؟ il suffي باش نحطوا ديك ا بلاصه ام، ونحطوا بي بلاصه ام بريم، ونشوفوا واش هذه العلاقه محققه. يعني alors pour montrer نقولوا هنا pour montrer que t de a égale à b, il suffit de montrer نقولوا هكا il suffit de montrer هادو des réflexions اللي كنديرهم انا مع راسي. de montrer quoi que a يلا نعوضوا ام بريم. شكون اللي غيلعب الدور ديال ام بريم؟ هو بي. دونك دو ا بي بلس دو دو ا ا moins ايكال زيرو. moins a b. فوالا moins a b égale le vecteur nul. اذا خصني يسيفي باش نشوف هذه واش محققه ولا لا. صافي. اذا واش هذه إلى محققه؟ فيريفي. اي لي فيريفي. كار هذه اللي لداخل الو اور غادي نقولوا اور ا بي بلس 2 ا ا. هذه بتمشي بتعطينا فيكتور نول، و ا بي موان ا بي راه بتكون هي فيكتور نول ياك. بيبقى لنا هي هذا موان هذا بيعطينا فيكتور نول. زيرو. دونك فوالا دونك كنستنتجو فعلا الى دونك ام بريم الى عوضناها ببي و ام الى عوضناها ب ا راه فيريفي. دونك راه ليماج دو ا بار سيت ترانسفورماسيون هي بي. هي بي. شتي الطريقه كيفاش؟ دونك كنخدموا بالتعريف اللي عطاونا. احنا مازال ما جات داك السؤال ديال غايجي اللي هو حدد طبيعه هاد لا ترانسفورماسيون. لان شويه قاصحه. اشنو هي كيفاش غادي نلقاو داك ام بريم؟ احنا عرفنا العلاقه، ولكن واش غتكون ازاحه؟ واش غتكون؟ اتفقنا. وي ماشي. تري بيان. تري بيان. يلا كملي معايا رحاب، بقى يعافاك. نكملوا. soit dès l'image de C par la transformation déterminer la nature du quadrilatère ABDC. D'accord. Alors, soit D. ولكن هنا مشكل انا خصنا انا اضطريت هنا باش نرسم باش يبان ليا مزيان الشكل. داكور. فوالا اذا اضطريتي انك ترسمي، انا واحد القضيه اش غادي ندير؟ انا غادي نحل جوجيبرا ونمثل فيه دوك لي بوين. صافي.
كيتحل جوجيبرا. سي بون. الوغ رحاب عفاك فتحي عليا لي بوين، لي كوردوني ديال لي بوين. شنو هما لي كوردوني؟ A-2, 3 ا موان 2 3. لا هادشي، هادشي ا، ها هي ا دونك غادي نجيبها في موان 2 3. مهم. et 3. اه ها هي ا. ensuite b Oui. B, 3, 1. 3 1. très bien. c 1, moins 4. 1 moins 4 هذه هي c. دابا بقات لينا d. دي بقات لينا خصنا نخرجوا اون غولاسيون فيكتوريال اللي غتعطينا دي، دونك غادي نستعملوا دابا هاد لا دوني اللي عطاوني على دي. قال لك دي هي ليماج دو سي با لا ترانسلاسيون. اذا غادي نرجع لا كيسيون ديالتي، دونك لا كيسيون 2. دابا ما قالوليش بين، عطاوها ليا كوم دوني. اذا اون غنقولوا اون لا ترانسفورماسيون دو، لا ترانسفورماسيون دو كوا، شكون ليماج ديال لوتر؟ دو سي، دو سي ايكال ا دي، دو سي ايكال ا دي. اذا هذه يعني عندي معطى، اذا يكافئ غادي نترجمها. اذا شكون اللي كيمثل الدور ديال امبريم؟ هو شكون؟ هو النقطه؟ لا هو دي. حسن، تري بيان. اذا بتكون ا دي يعني بلاصه امبريم، ها هي امبريم، هذه هي امبريم، وهذه هي ام. داكشي علاش في التمارين في الدروس كنستعملوا اوميغا، كنستعملوا ام امبريم، ولكن في التمارين يقدروا يكونوا مغايرين على ام و امبريم. فوالا بلس 2 سي ا، plus de CA moins CB égale vecteur nul. Voilà, égale à vecteur nul, exactement. إذا خصنا نخرجوا نبسطوا هاد العلاقة هادي. Alors, comment à l'aide de quoi? الرسوم كيفاش نفككو هذيك سي ا باش نلقاو لا ريلاسيون دو شارج Bravo. Voilà. حسن. عندنا سي. نقدروا نستعملوا لا ريلاسيون دو شار باش نبسطوا، لأن فوالا شكون هو لو بوين اللي فيه مشكل هنا؟ هو لو بوين دي، هو اللي انكونو. وي. مزيان. اذا نحاولوا نبسطوا هذوك الاخرين. كيفاش اش درتي رهاب انت؟ كيفاش درتي الاخرين؟ بس انا فككت سي ا، فككت درتها ا دي بلس سي ا بلس سي ا بلس بي سي. فين وسا؟ في لو مومبر، في الثاني ولا في الثالث؟ في هاد لو دوزيام. اه لو دوزيام. داكور، يلا درت غادي نمشي مع لا ميثود ديالك. اذا ا دي بلس 2، كومون تي في بلس 2 سي دي. درت بلس سي ا بلس سي ا اها مزيان. بلس سي ا بلس سي ا بلس بي سي. بلس بي سي. حسن جدا، très bien. اها ايجال فيكتور نول. ensuite تعطينا سي دي. الا جمعنا هاد الجوج هادو بتعطينا سي دي دابخي لا ريلاسيون دو شال. وي. حيت نقد. بلس سي ا. مهم. داكور. وهاد سي ا بلس بي سي est-ce qu'il va donner quelque chose؟ عندي انا واحد الاقتراح زوين. علاش ما ندخلوش لا ريلاسيون دو شال با في كل شيء، ولا في الاخرانيه با، ونشوفوا واش بيخرج لينا. يلا خلي ا دي، خلي ا دي. غندير هنا غادي نقادو هادي، خليها حتى هي ماشي مشكل، بلس سي ا. وهنايا غادي ندخل لا ريلاسيون دو شال ا. اذا موان سي ا موان ا بي ايكال فيكتور نول. غادي نسامبليفي هذيك اللي في الوسط، هاد الجوج هادو واخا اصبري معايا تنشوفوا واش بينا نلقاو في الاخر. هانتي بلس بلس سي ا بلس سي ا موان ا بي ايكال فيكتور نول. الوغ الا ديت هاد الجوج للطرف الثاني، هاد لي دو الا ديتهم للطرف الاخر، qu'est-ce qui va rester? Donc équivalent à dire que le vecteur AD qui s'appelle le vecteur AC AB plus AC. باش كتفكركم هاد العلاقة هادي؟ le vecteur AB plus AC qui s'appelle le vecteur AD. تعطينا ان باراليلوغرام. Très bien. هادي c'est la relation ديال la somme de deux vecteurs اللي عندهم la même origine. إلا عندنا les deux، donc عندنا AC وعندنا هنايا AB. إلا كان هاد لا somme هادي كتساوي AD، alors le quadrilatère اللي غيكون مكون لينا غيكون سي كوا؟ غيكون ان باراليلوغرام. اكزاكتومون، هادي راه خاصيه مميزه ديال الباراليلوغرام.
دونك on peut dire directement من هنايا نقدروا نقولوا بان هاد دونك ولا دو ا بي سي تي ا بي دي سي باردون ا بي دي سي في هاد الحاله دونك لان ولا على حسب لو سونس ما عرفناش هنا دونك ا دي ا بي بلس ا سي ا بي دي سي ماشي هذيك. توجور ا بي دي سي. واش عطينا لنا في التمرين؟ شوف واش عطينا في التمرين. فوالا شتي في التمرين هذا نجم. عطينا ما عطينا لوردر دي بوان عطينا دي عاد سي سابقه عاد سي. Donc c'est correct, très bien. Donc ABDC est un parallélogramme. Parallélogramme. حسن جدا. Donc حنا مازال دابا مازال ما خدمناش يعني بهاد لا ترانسفورماسيون اكسيتيرا صافي. يلا شكرا جزيلا رحاب، ميرسي بوكو. نشوفو نعطيو الفرصة الآخر. ميرسي بوكو. شكرا. يلا quelqu'un pour poursuivre s'il vous plaît. Montrer que la transformation T n'a pas de point invariant. يلا شي واحد يشارك معايا. Vas-y. Allez-y شوفوا كمال الغريبي. سلام كمال ولا كوثر. أهلا. كمال لاباس كمال بخير؟ صافا ولدي يلا. لا بس الحمد لله كي داير. بخير ولدي ربي يخليك. دونك وصلنا لا كيسيون 3. قال لك بين بان هاد لا ترانسفورماسيون ما عندها حتى بوان انفاريون. Alors, comment on va répondre à votre avis لهاد لا كيسيون هادي؟ شنو غادي نديرو؟ هادي السؤال الثالث. الوغ شي تكون غالبا ترانسلاسيون. 100% 100% غتكون ترانسلاسيون معيقه كاع. ملي قالوا لي انا بوان دو فاريون دونك غتكون ترانسلاسيون غالبا. لان قلت لكم حتى داك لو كا ديال لومونتيسي لا. فوالا سي دونك تي هي اللي ما عندهاش بوان انفاريون في هذه الحاله هذه لا ترانسلاسيون. Comment on va faire? Comment on va faire? On va supposer, on va utiliser واحد le raisonnement ما عرفت واش عقلتوا عليه كنت خدمت معاكم في لاريتميتيك سميتو لابسورد. عقلتوا عليه؟ بغينا نبينوا شي حاجه كنفترضوا الضد ديالها. راه صحيح. درنا. لابسورد عقلتوا على لابسورد؟ وي. اذا on va supposer العكس. on suppose بان هاد لا ترانسفورماسيون عندها واحد عندها عندها ان بوين انفاريون. D'accord? Alors غادي نقولوا هنايا supposons que supposons supposons de l'impératif donc on dire ONS supposons que il existe pardon qu'il existe donc تلقاو deux voyelles donc supposons qu'il existe نفترض أنه يوجد et qu'il existe un point M appartenant au plan ينتمي إلى المستوى tel que بحيث ما معنى بوان انفاريون؟ يعني ليماج ديال ام هي اش؟ هي لوي ميم. تري بيان. هي ام. هي ام. الصوت كيتقطع كمال عندك وقيلا كمال كونيكسيون. الوغ عاود اش قلتي ليا؟ هي ام نفسها. حسن تري بيان. اذا نرجع لهاد لا غولاسيون اللي درت بلورانج. الوغ ام بريم غادي تعوضها باش ام بريم ما معنى هادي تكافئ. الوغ كي جو لو رول دو ام بريم؟ هو ام. دونك هنايا في هذه الحاله غادي نعوض ام بريم و ام بجوجهم غنعوضهم بام. دونك فوالا بتكون عندنا ام بلس 2 ام ام بلس 2 ام الاخرى فين هي موان ام بي ايكال فيكتور نول. اي ونشوفوا هذا الشيء واش صحيح ولا لا. نشوفوا فين غادي يدينا هاد لا سوبوزيسيون. يلا نحاولوا نبسطوا هذا. دونك اذا ام بلس غادي نفككوا هاد دو ام هي بلس ام بلس ام موان ام بي. ونفكو ام بي. تري بيان. ولا نخليوها ونجمعوها مع هادي بلا غولاسيون دو شارج. بلاتي هاد لي دو الاولانيين شحال غيعطيونا لو فيكتور نول. وي يعني غتمشي. تري بيان لان هادو سو سون اوبوزي. لاحظوا معايا ام بلس ام راه هي فيكتور نول. وهادو اش بيعطيونا؟ هاد التانيين بيعطيونا ام بلس بي ام. شنو هي ام بلس بي ام؟ وي نقلبوها هي بي ام بلس لا سومي كوموتاتيف جمع تبادلي. دونك قلبتهم
يا باش نقادة تبان لكم ها انتم غادي نضرب على ام دابخي لا غولاسيون دو شال. دونك غتبقى لينا بي ا ايكال فيكتور نول. هي بي ا. فوالا اذا تكافئ ماذا ان بي منطبقة مع ا. اسكو سي فغي هادشي واش ممكن اسكو سي بوسيبل؟ اذا افترضنا بان ام راه كاين واحد لو بوين انفاريون ولقينا بي بوكوا ا فوتر افي. شنو هي الحاجه اللي في التمرين اللي كتقول لي بان بي ماشي هي ا؟ لي زوتر يلا. vous pouvez aussi participer نشوفوا بنت ما عندهاش نفس الاحداثيات. حسن جدا bravo très très bien bravo donc oui فرجي oui Kautar vous avez la parole. وي مسيو. ديك الحاجه وصلت لك كنت نقول لي كوردوني لي تاع كوردوني حسن لي كوردوني ديال لي بوين ماشي بحال بحال. اذا غادي نقولوا هنايا غادي نرجعوا في لو ريزونمون وغادي نقولوا ce qui est absurde ce qui est absurde ou là impossible ou là donc ce qui est absurde car A et B n'ont pas les mêmes ordonnées n'ont pas les mêmes coordonnées pardon non مسيو oui oui Kautar. كنت نعرف في لا ناتور ديال الترانسفورماسيون من الاول. ولكن شتي هاد التمرين كي داير شتي هاد التمرين هذا راه تمرين كلاسيكي معروف تيعطيك هو واحد لا ترانسفورماسيون مجهوله وكتبقى تتخرجي لي غولاسيون انت ما عارفه كاع شكون هي حتى الاخر وحنا عاد كنعرفوها يعني العكس. يعني حنا غنشوفوا يعني جوج النماذج. هاد النموذج ديال اننا ننطلقوا من واحد ترانسفورماسيون ما عرفناهاش ونخرجوا من يعطيونا هي واحد العلاقه هي اللي كنخدموا بها. وكاين واحد النموذج اخر في التمرين الجاي تعطيها لك من الاول تيقول لك ها هي اوموتيسي يلا برهن لي هادي برهن لي هادي برهن لي هادي. اتفقنا؟ وي دابا كون كنا عارفينها راه صافي بيخرج ترانسلاسيون ديريكتومون فوالا. ديفيرون من زيرو. il suffit باش نقولوا لو فيكتور est différent de vecteur nul. حسن لو فيكتور ديالها نون نول ما كاينش حتى يعني بوان بو اتر ترانسلاتي يعني اي نقطه ممكن تكحزها tu peux le déplacer. هذا هو المعنى ديال الترانسلاسيون. ce qui est absurde ك A B صافي اتفقنا. وي ميرسي. Très bien merci beaucoup non pas les mêmes donc les mêmes coordonnées. حسن اذا شنو كنستنتجوا؟ اذا الافتراض ديالنا ماشي في محله ياك كمال. Donc notre supposition est fausse يعني il existe donc ما كاينش. d'où T n'a pas de point invariant n'a aucun point invariant. أحسن n'a aucun point invariant c'est mieux n'a aucun point invariant يعني أي نقطة راه كتحرك. يلا la question suivante la question pardon je fais la question suivante. Construire les points A B C D on a déjà construit les points كيبقى لي فقط هي شكون اللي يعطيني راه حنا عارفين لا اون ترانسلاسيون شكون اللي يعطيني لو فيكتور ديال هاد لا ترانسلاسيون ا فوتر افي؟ لو فيكتور منين غنجيبو مثلا؟ نقدر نجيبو من شي دو بوين اللي لقيت في الاول مثلا قالوا لي مونطري كو لو بوين بي اي ليماج دو ا يعني لو فيكتور ناخذ لو فيكتور ا بي هو ترانسلاسيون هو لو فيكتور صافي. تري بيان شكرا كمال شكرا ميرسي ولدي. وي كوثر وي وي qu'est-ce que tu veux dire؟ هي نسيت لا ما الذي. ماشي مشكل ها انتم دابا بلاتي ليماج دو بي قلنا ليماج دو بي سي ا بي اي ليماج دو ا بي اي ليماج دو ا باغ لا ترانسلاسيون. شو كيفاش غادي ندير لها في جوجيبرا باش نوريكم نيت كيبان لكم دابا جوجيبرا ياك تيبان. وي اذا خصني نديفيني بعدا لو فيكتور بي ا ولا لو فيكتور ا بي. اذا غادي نمشي هنا فيكتور بعدا ها هو غادي ندير من ا فيغ بي ها هو فيكتور سموه ليا او عطاوني هنا الاحداثيات ديالو. غنمشي لهنا ترانسلاسيون ها هي ترانسلاسيون ندير شوفوا الكورسور الا حطيتو كيقول لك اوبجي ا ديبلاسي يعني لوبجي ا ديبلاسي puis vecteur. اذا لوبجي هو سي بغيت نديبلاسي سي وغنكليكي على سي وغنكليكي على لو فيكتور غادي نجي تتبان لي هاد لا مان ها هي ونكليكي على لو فيكتور ولاحظوا معايا il va créer ها انتم ها هو الى كريي داك لو ترانسلاتي ها هو الى كريي سي بريم فوالا انا نسميه هنايا في هاد التمرين هذا سماوه لينا هو دي
راه زوين هاد لوتي ينفعكم بزاف في لا كونستركسيون دي. علاش؟ لان من بعد فاش يكونوا دي بروبليم اللي قاصحين في لا جيومتري كتبغي ترسم الشكل يكون مضبوط ماشي بيديك ولا باش كتعطيك اون ايدي على لا ريبونس لا ناتور مثلا كيقول لك ماذا تتوقع على ناتور تقدر تبان لك من الشكل ديريكتومون. شكرا كوثر، ميرسي بوكو بنتي. ميرسي. Merci beaucoup. On passe à la question suivante. دابا عاد وصلنا la fin. قال لك اسيدي montrer que quel que soit le point M le vecteur M' est constant. même هنا constant يعني ما كيتغيرش كيساوي لينا واحد le vecteur ثابت. En déduire la nature de la transformation T. يلا en utilisant toujours هاد l'égalité ديال اللي عندنا هاد AM' plus A. Alors à votre avis شنو غادي نستعملو هنايا؟ Je laisse la parole, c'est très facile. هاد 5 شكون يجاوب على 5؟ يلا لا يساوي. ما يساوي جاوبتي على التمرين نو؟ كوثر، مخلوفي، زياد، يلا أميمة، إمغور، رجاء الحمري، أيت الحمري، رنا حمدان، سلمى يساوي، سلمى باه الدين، سمية وكنو، نشوفو سمية وكنو. سلام سمية. سلام. الو. سمية ما عندهاش الصوت، عندها مشكل في صافي ها هو جا الصوت. سلام. الو. وعليكم السلام. يلا بنتي شوف انا غادي كنسمعك. انا غادي نرجع دابا بغينا السؤال الاخير. بغينا قال لك لاله لقي لينا لو فيكتور ام بريم. دونك انطلاقا من هاد العلاقه اللي عندنا اللي دايرينهم بلونج. ها هي دايره انا بلونج ام بريم بلس دو ام ام بريم بلس دو ام موان بلس دو ام موان ام بي. في نظرك الا بغينا نلقى ام بريم شنو غادي ندير هنايا؟ شنو هي العلاقه اللي باش غادي نخدم؟ العلاقه المشهوره كتخدم ديما في لا جيومتري كلاسيك، سي لا غولاسيون دو شال. لا غولاسيون دو شال. واش سميه معايا؟ ما حاش معايا سميه. ايوا تبي معايا. سي لا غولاسيون دو شال. يلا اذا بغينا ندخلو حنايا دونك بغينا ام بريم. يلا اذا لا سوجيستيون ديالي. الوغ غادي نخدم فوالا. دونك لا سوجيستيون هي دونك غنديرو اون ام بريم. دونك عندنا بزاف ديال لي شوا نقدروا ندخلو ام هنا. خلي هادي وندخلو هنايا ام بريم وندخلو هنايا ام بريم وندخلو هنايا ام مثلا. يلا نشوف واش بتعطينا. خليها. دونك غادي نديرو دونك ايكيفالون ا ام بريم بلس بلس 2 ام بريم plus 2 m prime A moins m prime moins m prime B. Voilà, égale le vecteur nul. إذا عندنا جوج د m prime moins m prime غادي نبسطهم غادي تولي عندنا m prime. بقات لي الآخرين اللي هما هادو m prime. إذا غادي نكتبهم هنا ها هما بلس am prime وهذه هي موان دو am prime وهذه بلس bm prime égale vecteur nul. Équivalent. Ceci est équivalent à dire m prime ونبسط هذا الشيء. دونك هذه غتبقى لينا موان am prime لأن 1 moins 2 هي moins 1. وشنو هي موان ا ام بريم؟ موان ا ام بريم هي ام بريم ا. هي ام بريم ا. اذا ام بريم ا زائد بي ام بريم ايكال فيكتور نول. هادو عاوتاني نقدروا نجمعهم بلا غولاسيون دو شال بيعطيونا دونك ام بريم ام بريم بلس بلس بي ا ايكال فيكتور نول. فوالا. بي من بي تاع الام بريم ومن ام بريم تاع ا هي بي ا. اذا فينالمون ام بريم الا دينا بي ا لهي غادي تولي هي ا بي. فوالا ايغال. اذا تنكتبو بحال هكا اون فيكتور كونستون. داكور يعني لو فيكتور ثابت ما يتغيرش. علاش فيكتور كونستون؟ لان ا بي سون دي بوان كونستون ما كيتبدلوش.
ما كيتبدلوش هنايا دونك جو في فوالا جو في كولوريي لا ريبونس ديالي. اذا فينالمون شنو كنستنتج هنا؟ يلا عطيونا لا ريبونس. شكون هي لا ترانسفورماسيون اللي كتعطينا؟ دونك شنو هي هاد لا ترانسفورماسيون؟ كونكلوزيون. دونك تي اللي كنخدموا بها حنا est une يلا قلتوها لي في الاول est une translation، ولكن خصني نزيد نكمل دو فيكتور. خصنا نعطي لو فيكتور ديالها. شكون هو لو فيكتور ديال هاد لا ترانسفورماسيون ولا هاد لا ترانسلاسيون؟ اليزي اليزي اليزي. وي كوثر. وي Monsieur M prime. ولكن بنتي ام ام بريم مجهولين دوك لي بوان. انا لو فيكتور ملي كتعطيه لي خص يكون ثابت. دونك شكون هو اللي ناخذو؟ ماشي ام ام بريم. ا بي فوالا ا بي اكزاكتومون. ا بي حسن كمال الغريبي سلمى يساوي اكزاكتومون ا بي. عرفتي ياك فهمتي الفرق؟ لان ما ممثلينش. الله يرضي عليك فوالا. لان ما ممثلينش عندنا ما عرفناهمش هذوك مجهولين، ولكن ا بي معروفين. اذا لو فيكتور ا بي هو لو فيكتور دو سي ترانسلاسيون. فوالا شتي دابا التمرين كي داير حتى الاخر عاد لقينا لا ناتور. الوغ انا نبي نقترح عليكم واحد التمرين اخر بحالو ولكن في لومونتيسي. اش بان لكم من الكتاب المدرسي؟ صافي فيت في. يلا شكرا كوثر ميرسي بوكو. شكرا. غادي نقترح عليكم انا هاد التمرين هذا قبل ما ندوزو للتمرين الاخر في لا سيري باش نولفوا الخدمه ديال هذا. راه هذا التمرين كنت كنحطو يعني هاد النوع من التمارين راه كنحطهم ديما في الفروض. الوغ اكزرسيس هذا نيكزيست با دون لا سيري، ولكن كتبين نزيدو لكم خليتو حتى قلت صافي حتى نجاوبوا على هذا باش نخدمو نيت ديريكتومون. اذا هذا اكزرسيس سي ليكزرسيس 16 جو بونس. هذا الواحه وقيله الواحه ولا هذا المقرر ديالنا. دونك ليكزرسيس 16 باج 234. داكوغ. يلا اش كيقول هاد؟ دونك عندنا ا بي سوا ا بي دو بوان ديستان سوا ا بي ا اي بي دو بوان ديستان. ديستان يعني ديفيرون. ديستانكت تنقولوا الا كان فيمينا. ديستان ça veut dire بان A différent de B. Parfait. Alors soit T la transformation soit T majuscule غادي نسميها T majuscule. صراحة حتى السؤال التمرين الأول معيقة شوية ديك T minuscule. Soit T la transformation du plan tel que donc la transformation telle que. Donc il s'accorde avec la transformation telle que quoi? Telle que l'image. Il a خدينا l'image de m égale à m'. هذه كتعطينا دونك نقدروا نلقاو m' par la relation suivante. هي 2m' plus 2m'A moins m'B. قيدوا عندكم هاد لا غولاسيون لان تقدر نحتاجوها في يعني في الاسئله الجايه ان شاء الله. داكوغ. يلا باش ما نطولش عليكم بزاف اليزي. فوالا دونك هذه هي لا غولاسيون اللي عندنا هنا بالنسبه اللي كتعرف لنا هاد لا ترانسفورماسيون. الهدف هو حنا بغينا نوصلوا لا ناتور ديالها. اشنو بتكون هاد لا ترانسفورماسيون اللي كتحول ليا الام لام بريم؟ جو بونس راكو فوز افي كومبري لو برينسيپ ديال هاد لي ترانسفورماسيون التحويلات. الوغ السؤال الاول ديتيرميني. قال لك ديتيرميني شكون هو؟ ديتيرميني ولا كونستروير لو بوين اي. لو بوين اي انفاريون. داكشي علاش سميناه اي. غالبا لي بوين انفاريون كنزولو باي من الاول. داكوغ. داكوغ دونك انفاريون par la transformation T. Par la transformation T. يلا شكون يجاوب لنا على هذا السؤال هذا؟ ديتيرميني لو بوين اي يحددوا لنا. دونك غادي نعوضوا نشوفوا واش بيعطينا في الاخر. شنو هو هذا لو بوين اي؟ كيفاش غادي نعرفوه حنايا بشي طريقه معينه؟ يلا اليزي. كوثر. وي كوثر. واش باقي لا ما ولا رفعتها؟ Monsieur غادي نعوضو ام بريم بام. حسن جدا. اذا حنا ما عندناش ام هنا عندنا اي. داكوغ. الوغ غادي نقولوا on a la réponse, on a la transformation de i, il y a i.
هذا هو المعنى ديال بوان انفاريون. كيتسمى عرفتي كنسميوه ايضا بلاتي نكتب لكم هنا كنقولوا ليه ان بوان فيكس. راه حتى هذا صحيح في الرياضيات ان بوان فيكس. ايوا هذا لو تيرم كيتستعمل بزاف في الاناليز مثلا ملي كيكون عندنا ليماج ديال شي بوان ديال ان نومبر هو lui-même اف دو اكس ايكال اكس. في هذه الحاله هذه دونك كنقولوا بان اف اكس est un point fixe. يلا نكملوا. ensuite عاودي لي واش بنلقاو équivalent. 2i Très bien. اللي هو لو فيكتور نول بلس 2i1 حسن. Très bien. moins i moins ib égale vecteur nul. égale Voilà. Tout à fait. Donc هذا الله يعاونو مشى. هذا c'est le vecteur nul. Donc je vais l'enlever. بيبقى لي الاخرين. اذا نحاولوا نشوفوا واش بيعطينا 2i moins ib. يعني ان 2ia كتساوي ib. i دابا شكون هو لو بوين كون فو كونستروير؟ هنا هو لو بوين اي. داكور. وي سلمى بقى معايا كوثر. سلمى السلام عليكم. سلمى بعدي لاباس. وي بنتي. سد واش بالنسبه لهاد الحاله سد واش غادي يكون هو لو سونتر ديال ديبوت لو سونتر بيناتهم لو سونتر بيناتهم دابا بلاتي ما يمكنش تحكمي دابا باش خصنا هاد العلاقه مازال خصنا نقادو فيها مازال ما مقاداش. عرفتي علاش؟ عقلو مزيان في لا جيومتري. نورمالمون في لا جيومتري في الهندسه ملي كيكون عندك واحد العلاقه متجهيه وبغيتي تنشئي واحد لو بوين. دابا لو بوين اللي بغيت ننشئ انا هو اي. ما خصكش تخليه يبان بزاف د المرات. دابا شحال من مره كيبان عندنا اي في هاد العلاقه؟ بزاف د المرات، جوج د المرات. دونك خصنا نلعبوا بلا غولاسيون دو شار. مثلا حنايا عندنا اي خاصنا نقادو واحد لا غولاسيون فيكتوريال تولي عندنا هنا الفا شي فيكتور. يكونوا هاد لي بوين هاد الثلاثه لي بوين يكونوا معروفين ويبقى لينا هي اي بوحدو يبقى لينا مجهول. اذا خص فوالا. دونك هذه هي الطريقه باش كنديروا الانشاء ديال ان بوين. اذا خصنا نخدموا بلا غولاسيون دو شار بور سو ديباراسي دو يعني اي من وحده فيهم. مثلا نقدروا ندخلوا هنايا في هذه الثانيه ولا الثانيه ندخلوا ا في الثانيه. نعم. اذا شحال بتولي عندنا 2 اي ا موان اي ا بلس بي هي موان ا بي. فكنا هادو مع الموان صافي. اي ا بلس ا بي دونك مع الموان. ايوا دونك حنا نبسطوا هاد الاولانيين بتبقى لينا اي ا بلس بي بلس بي ا ولا ندي هذيك بي ا اللي بتولي ا بي. ايوا بلاتي نزيد كاع نقادها مزيان بحال هاد لا فورم اللي وريتكم. بحال هاد لا فورم. اي دونك بتولي الا ضربنا في الموان بتولي ا اي بتكون كتساوي هي بي ا. داكوغ. اذا شكون هو هاد لو بوين اي اللي غيحقق لي هاد العلاقه هادي؟ اذا بلاتي نحط هنا بعدا ا بي دي بوين كونو. اذا فين هي لا بوزيسيون ديال داك اي؟ غادي يكون في الجهه الاخرى غيكونوا دو فيكتور دو سونس اوبوزي. تري بيان. دونك فين غيكون اي غادي يكون هنا. لان خاص يكون من ا حتى لاي خاصها تكون من بي حتى لا يعني لو ميم سونس. يعني من هنا حتى لهنا هو من هنا. يعني اي بتكون هنا وخاص يكون عندهم لا ميم ديستانس. اذا شكون هو هاد لو بوين اي؟ كي فا فيريفي هاد لو بوين؟ كيفاش نعرفو؟ اش غنقول عليه؟ تيلكو كوا؟ حسن. ولا نقدروا نقولوا بان لو بوين اي سي لو بوين تيل كو ا غيكون هو اش. لو بوين ا غيكون هو لو ميليو ديال ا بي. du segment IP. تري سيغمون اي بي. حسن. ولا هذيك اللي قلتي انت احسن. دونك ايكيفالون. دونك شكون هو لو بوين اي افاريون؟ دونك لو بوين اي غيكون هو دونك اي غيكون هو اس لا سيمتري. كيفاش نكتبوها؟ لا سيمتري سنترال ياك. سي لو سيمتريك. حسن جدا. بارابور ا دو كيل بوين؟ l'image ديال من ديال بي. فوالا. اي اون ريبوندو على كيستيون هادي راه كافيه تماما. اي هو المماثل. شتي باش مزيان هاد لي نوطاسيون كينقصوا علينا الهضره. اي هو المماثله ديال بي بالتماثل المركزي بالنسبه للنقطه ا. داكوغ. فوالا.
هذا دونك راه كون وقفنا كاع في هاد لا غولاسيون هادي راه كانت صحيح، ولكن هاكا احسن كاع سي ميو. دونك شحال من بوان انفاريون لقينا بعدا؟ شحال من بوان انفاريون؟ Un seul point, oui. اذا تري بيان، اذا فو سوبسوني كيل ترانسفورماسيون ا فوتر افي؟ اشنو لا ترانسفورماسيون اللي كتشكو فيها تكون هاد دي؟ شكون هي اللي كتعطينا ان سول؟ شكون هما اللي كيعطيونا ان سول بوان؟ نورمالتي سي de rapports différents de 1 ولا تكون براسها سيمتري. راه حتى لا سيمتري سونترال اذا دابا حنا في الشك، دابا ما عرفناش. يقدر يكون سيمتري سونترال، تقدر تكون اوموتيسي، اون سي جامي. دونك حنا مازال ما عرفناش، يعني خصنا دوطخ كيسيون باش نجاوب. صافي، شكرا البنات، ميرسي بوكو، ميرسي بور فو، شكرا، ميرسي. الوغ ندوزو السؤال الموالي. دابا السؤال الموالي هو اللي غادي يوضح لنا الاشكاليه. ثانيا قال لك اسيدي alors exprimer السؤال هو exprimer le vecteur im' en fonction يعني بدلالة en fonction de im du vecteur im. Oui رحاب، oui oui رحاب. Allô رحاب, tu as levé la main? Monsieur, vous m'entendez maintenant? Oui, oui, maintenant je vous entends. Oui. monsieur فاك بعد كتبان لك نسولك واش ممكن تكون مثلا تكون عندنا اون ترانسفورماسيون اللي هي في نفس الوقت اون ترانسلاسيون و سيمتري سنترال. كيفاش في نفس الوقت؟ اش كتقصدي بهذا نفس الوقت؟ يعني بحال مثلا الا كانت عندنا في الفوق هنا اي ا مثلا يكون عندنا هذا هو لو فيكتور مثلا اي ا تكون او ميم طون. ترانسلاسيون. لا لا، ما يمكنش. عرفتي علاش؟ لان ليماج غادي تبدل، لان ماشي ديما كيعطيوك لي ميم زيماج. دونك دونك بلاتي باش نتفاهموا على واحد القضيه. دونك لا ترانسفورماسيون كتكون في لا ناتور ديالها في الاخر كتكون اون ناتور وحده. ما يمكنش تقول لي هذه ترانسلاسيون نقدروا نقولوا عليها مثلا اوموتيسي، نو. جوج اللي يعني لوكا البارتيكولي هو لا سيمتري سونترال سونترال هي اوموتيسي دو رابور موان 1. ولكن كاين واحد القضيه نقدروا نهضروا عليها، واخا شويه نانتيسيبي شويه لي شوز، اللي هي سكون ابل لا كومبوزي دو دو ترانسفورماسيون. كيترمز ليها بواحد الرمز ديال واحد لو غون، واحد الدويره كنقول ليه غون. نيت كتقرا لو غون. اش كنديرو؟ كنديفينيو واحد لا ترانسفورماسيون جديده كتكون مثلا اون ترانسلاسيون كومبوزي افيك اون هوموتيسي. ما معنى ذلك؟ يعني انك الا شديتي ام tu calcules l'image ديالها ولا tu construis l'image ديالها par h، وديك ليماج اللي لقيتي كتعاود دير لها ترانسلات، يعني كتطبق جوج المرات دو ترانسفورماسيون. يعني ام كتحولو لواحد لا بوزيسيون، وديك لا بوزيسيون عاوتاني داك لو بوين عاوتاني كتعاود تحولو بطريقه معينه. صافي، والنقطه النهائيه كتكون هي ليماج فينال، هي ام سكوند. جو بونس كو فوز افي كومبري ان بتي بو. ولكن هذا ما بقاش في المقرر، هذا الشيء ما بقاش. هذا الشيء تيقراو دابا دوزيام اني سيونس مات، تيقراو في لي نومبر كومبلكس. فوالا دوزيام اني سيونس مات هما اللي تيقراو لا كومبوزي دو ترانسفورماسيون. حنا دابا الا شدينا ترانسفورماسيون كنخدموها بوحده فقط، وحده اللي عندك. ميرسي، شكرا. بقى معايا رحاب، بقى معايا. عطيني عفاك هنا بالنسبه لاي ام بريم on veut exprimer à l'aide de cette relation aussi. Comment on va faire؟ غادي نكتب لك لا relation. لاتي حنا بينا ندخلو نبينو هاد لو بوين اي. دونك اون غادي نبين اون 2 m prime m le vecteur m prime m plus 2 m prime a moins m prime b égale vecteur nul. يلا بغينا نبينو لو يعني اي ام بريم و اي ام. شنو خصنا ندخلو هنا؟ دائما لا غولاسيون دو شارل. ندخلو دوكا عندنا ا و بي هما معلومين. Très bien. Donc ندخلو le point i. لو بوان Très bien. دونك غادي ندخلو هذاك لو بوين اي عليهم كاملين.
Donc ceci équivalent à كاملين. D'accord. D'accord? يلا. Donc غادي نديرو 2 يعني 2 imprime i plus 2 im plus 2 imprime i باش تبان عندي كلشي فيها غير imprime i و l'autre و 2 ia moins imprime i moins ib égale vecteur nul. On a pas mal de simplification. Alors, qu'est-ce qu'on va faire? كاين عندنا هنايا جوج تاع لي Donc, juge imp... عندنا 2 امبريم اي 2 بلس 2 امبريم اي ايكال 4 امبريم اي. Très bien. 4 ولا نقصنا منها وحده بتولي 3. Donc 3 imprime اي مزيان. بيبقاو لينا بتبقى لينا هادي بوحدها يعني بلس 2 اي ام صافي. وهاد لي دو بلاتي غادي نديهم للطرف الثاني عند الطرف الثاني. دونك غادي يوليو ولا نيشاني من هنايا بلاتي راه قبيله لقينا واحد العلاقه الا عقلتو. ها هي هادي نوطيوها شتيها كتبان لكم بلاتي. غادي نديرها بشي كولور اخرى. 2 اي ا موان اي بي كتعطينا لو فيكتور نول. اذا ها هي 2 اي ا راه بلا نلقاوها هنا. ها هي غادي نديرها نيت بلا ميم كولور باش تبان. ها هي 2 اي ا موان اي بي. دونك غيمشيو اذا صافي. اذا غيبقاو لينا غير هادو اللي سطرت تحت منهم انايا. دونك هادشي بيولي يعطينا لو فيكتور نول. يلا دونك équivalent à dire moins 3 im prime est égal à moins 2 im. دونك علاش درت هنا موان باش نقلب هادو نقلب لوردر ديالهم. سي بون. دونك im prime 2 sur 3 حسب. إذا moins 2 sur moins 3 هي 2 sur 3. Enfin, on a trouvé donc la réponse. إذا شنو كتستنتجو؟ ما هو هاد التحويل؟ دونك اللي كيحول ليا اي ام بريم كتولي اي ام بريم هي 2 على 3 اي ام. Sachant que le point invariant le point invariant est imprime. Oui فرجي. شكرا رحاب. ميرسي أبدي. ميرسي بوكو. ميرسي بوكو. Oui فرجي. Monsieur, c'est une homotype. c'est une homothétie. علاش شنو الفرق بيناتهم؟ l'homothétie علاش؟ لأن هنا بان Car le rapport. le rapport non nul différent de 1 شتوه. إذا 2 sur 3. 2 sur 3. إذا شتي سلمى العيساوي سي با اون ترانسلاسيون سي هادي. دونك كتشبه لهاد بلاتي غنكتبها لكم اوميغا ام بريم اوميغا ام بريم est égal à k fois oméga m و اوميغا هو داك لو بوين انفاريون ديالنا حنايا. اذا هذا هو السؤال الاخير. هاتي نشوفوا شنو كاتبين هنا في التمرين. يستنتج طبيعه التحويل. دونك هذا troisièmement. اذا اش غادي نقولوا فرجي؟ C'est une homotype parce qu'on a le rapport K est égal à 2 sur 3. تري بيان تري بيان. الوغ اسمحوا لي بغيت نوريكم غير واحد الحاجه. باردون. فوالا. نشوف غير واش يبان عندي. دونك ما عرفتش كيبان كتبان الكاميرا ديالي عندكم؟ نو كتبان أسود ولكن الكتاب ما كيبانش واضح. ما تيبانش واضح بلاتي. لا في ليكرون كامل ما كتبانش في ليكرون. لا ناتي. التمرين هو هذا اللي بلو فيغ. تيبان دابا مزيان ولكن مقلوب ياك. تيبان بحال مقلوب. شوية. اه لا ما كيبانش مقلوب. ما تيبانش مقلوب. دابا ها هما غيبان لكم هنا الاسئله ديال التمرين. شتوه تيبان واضح. هي دابا على حسب لا كاليتي ديال الريزو ديالكم. حسب الكاليتي ديال الريزو كيبان صافي. تري بيان. شكرا فرجي. دونك اسمحي لي نكملوا عافاك نكملوا لا ريبونس ديالتنا.
دابا رجعت لو كور ديالنا ياك، رجعت لا لوسون. دونك اش غنقولوا بالنسبه لهاد دونك غنقولوا دونك ولا اون كونستات اون كونكلو كو. C'est une homothétie parce qu'on a le rapport K حسن. égale 2 sur 2. T est une homothétie، est une homothétie. اعطيني لو سونتر ديالها et le rapport. homothétie de centre. شنو هو لو سونتر؟ لو سونتر ديالها في هاد الحاله شنو هو لو بوين انفاريون؟ هو إي. تري بيان. ياك كوثر متفقه معايا؟ إي. هو لو بوين اي دو سونتر اي. الوغ شكون هو لو سونتر اي؟ لو سونتر اي راه عرفناه قبيله، دونك غادي نكتبو بحال هكا لو سون. تري بيان. هو لو سونتر اي هو لو سيميتريك دو بي et de rapport حسن جدا k égale 2 sur. Est-ce que c'est une réduction ou bien un agrandissement هذا؟ Réduction. Voilà 2 sur 3 la valeur absolue ديالو هو lui-même. Un. فوالا صغر من نو صغر من واحد، صغر من واحد. اذا خلاصه القول شوفوا معايا كونكلوزيون فينال، une conclusion finale. الى عطاونا اون ترانسفورماسيون اتونسيون راه عندك باش تلف لكم مع ترانسلاسيون. ترانسفورماسيون تحويل، يعني ما عرفناش الطبيعه ديالته. اش كيعطيوكم معاه؟ كيعطيوكم معاه دونك واحد لا غولاسيون فيكتوريال. دونك تيقول لك غولاسيون فيكتوريال، واحد العلاقه بالمتجهات. اشنو هي اول حاجه خصني نقلب عليها؟ هي لي بوين انفاريون. لو بوين انفاريون صافي. الى شوف الى ما لقيت بوين انفاريون ما لقيت والو، يعني لونسومبل فيد. جو سوبسون كوا؟ جو سوبسون بان عندي ترانسلاسيون. واخا بلاتي اسمحوا لي، الى ما عندنا حتى بوين انفاريون، دونك الى ما عندنا بوين انفاريون الوغ في هذه الحاله كنعرف بانها ترانسلاسيون. كندوز نحسب هاد لا غولاسيون فيكتوريال كنحولها بلا غولاسيون دو شارل، كنقلب على ام بريم. شحال كيساوي ام بريم؟ كنلقى ان فيكتور كونستون، وهذاك لو فيكتور كونستون هو كيكون هو لو فيكتور ديال لا ترانسلاسيون. صافي سالينا. الا لقينا ان بوين، ان اونيك بوين، اش كندير؟ مثلا ان بوين نسميه مثلا اي ولا اوميغا ولا جو سي با، مثلا نسميه اي ولا اوميغا. كنلقى علاقه بين اوميغا ام بريم من هاد لا غولاسيون توجور، من هاد لا غولاسيون هادي توجور كنلقى علاقه بين اوميغا ام بريم و اوميغا ام. كنحاول نلقى واحد العلاقه ما معنى اون فونكسيون، يعني كيساوي واحد العدد ك. ايوا صافي. دونك الا كانت هاد العلاقه محققه راه سي اون اوموتيسي دو سونتر اوميغا اي دو رابور ك. هادي هي الطريقه ديال العمل اللي خدمنا بها في هاد جوج تمارين، وجيسبر يكون هادشي واضح. ما عرفتش ياك ما كنزرب عليكم ولا مزيان لحد الان. واش غاديين مزيان؟ Oui, monsieur. لا واش مزيان فريمون؟ دونك كوثر، وي كوثر باقي راه فاسباك. Ah, pardon. ماشي مشكل ماشي مشكل. دونك وي شكرا هبه امغري شكرا. الوغ بالنسبه دابا جو بونس ليكزارسيس 2 ما درتوش ياك؟ اكزارسيس 2 ليكزارسيس 3 ليكزارسيس 4 شكون اللي صاوبو؟ زياد صوبتيه؟ فرجي صوبتو هي ليكزارسيس 1 جو بونس ياك؟ Oui, monsieur. دونك الله يرضي، شوف الله يرضي عليكم غادي توقفوا دابا، لان دابا تبارك الله راه فتنا راه غادي لساعتين. ما لاحظتوش واحد الحاجه؟ ما لاحظتوش واحد الحاجه بالنسبه للخدمه ديالتنا دابا، بالنسبه لابليكاسيون؟ ما جاتكمش شي حاجه بيزار؟ 40 minutes ما تقطعش. وي فوالا. فوالا دونك الحمد لله راه اون تروفي لا سوليوشن. مابقاش دابا هذيك. وي اذا هادشي باش زوين الماتش. شي الماتش باش كينفع كيعلمك بان اي حاجه راه عندها سوليوشن. il faut juste bouger la tête un petit peu. d'accord. سي الواحد فوالا il faut chercher il faut raisonner. الماتش هادشي باش مهم. اذا الله يرضي عليكم شوف لا سيونس الجايه باش نخدموا يكون داكشي افيكاس، وبغيتكم تصيفطوا تخدموا لي ليكزارسيس هاد اللي بقاو 2 3 4 صافي. راه زوينين دابا هادو. هذا سي ان اوتر برانسيپ كيعطيوكم لوموتيسي وكيقول لك لقى لينا هاد لي كيستيون هادو صافي. ليكزارسيس 2 3 و 4 والا لقيتو تصيفطوهم ليا في تيمز من الاحسن. سينون اللي ما قدرش يصيفط في تيمز انا
انا يعني اللي ما قدرش انه يصيفط في تيمز يصيفط ليا في لابواط ايميل. ياك عرفتوا لابواط ايميل ديالي؟ بلاتي غادي نعاود نكتبها لكم هنايا. دونك البواط ايميل هي اس مشنك سليم مشنك اس مشنك @gmail.com. ولكن من الاحسن تصيفطوها ليا في تيمز gmail.com. صافي. ولكن سي ميو انكم تصيفطوها في تيمز. الا لقيتي تصيفطها في تيمز سي ميو. فوالا غادي نحطهم في دوفوار اكزاكتومون. نصيفطهم في دوفوار وي. غادي نحط هاد لا سيري في دوفوار وغادي تجاوبوا عليها. صافي الله يرضي عليكم. بلاتي الوغ غادي فرجي بنسولك بنتي. لي ماتيغ اللي كتخدموا معاهم من غير المات شنو كتخدموا من غير المات؟ بنشوف انايا لي سيونس اللي ديسپونيبل بالنسبه لكم باش نحاولوا نافونسيو شويه. باش نحاولوا نافونسيو شويه في لي لوسون في المقرر لان بغيت ندوز. اللي كتكون عندنا نعم. امتى؟ دونك اللي كتكون عندنا الاثنين ولا الاربعاء مع الوحده، اييه. واكزاكتلي كيكون معنا عندنا نهار الاثنين، شي مرات كيدير لنا مع 10 11 شي مرة 10 ونص شي مرة 11. داكور. كنسيوش واش كيدير لنا. صافي. وحنا عندنا دابا درنا دو سيونس. درنا الثلاث والجمعة ياك. وي. كنديروا الثلاث ولا الاثنين؟ اش كنديروا حنا؟ كنديروا لو ماردي. كنت قلتي لنا الاثنين، الاثنين والاربعاء، اييه. وكنتي قلتي لنا نديرو الاثنين والخميس، وهاد المرة كنا درنا مثلا ميركودي وفوندردي. داكور. انا ما عنديش مشكل لان دابا الوقت في الليل ديسپونيبل ومزيان. انا بالنسبه لي في الليل الخدمه راه زوينه في رمضان. راه سبحان الله هذا الشهر فيه البركه. Et vous allez aimer le travail في الليل surtout في رمضان. دونك لا سيونس الجايه ان شاء الله غتكون لو لاندي صافي. وغالبا غادي نعاودو نرجعو ل 3 سيونس بار سيمين باش نكملوا المقرر ديالنا ان شاء الله. صافي. اش بان لكم الاخرين؟ ميرسي فرجي شكرا. اش بان لكم؟ دغيا ماشي. شكرا جزيلا. اش بان لكم في لا كونفرساسيون؟ شوفوا دونك سويفونت هي اللاندي. دونك نور هلمود ياك قلت لي يا استاذ امتى غنستنصيفطوا لا كوريكسيون؟ غتصيفطوها بنتي قبل لو لاندي مع 10 الليل. مع 10 الليل دائما زوينه. اش بالك كمال؟ صافي. عرفتي علاش كتكون حتى الكونيكسيون شويه خفيفه؟ باش كنحط اللايف سور فيسبوك باش حتى اللي بغى يرجع دوك صافي مزيانه رانا تري بيان. و سي فو بلي قولوا للاخرين حتى اللي ما بغاش يدخل كاع الزوم ماشي مشكل. المهم راه كاين اللي بغى يرجع يعني للتسجيل. صافي. يلا شكرا جزيلا. وعلى هذا يوتيوب بغيتو نحطو في يوتيوب ما عنديش مشكل. بغيتو نحطو في يوتيوب انا يا با دو بروبليم. داكور. انا زعما سهلت عليكم. راه يوتيوب تيبغي الكونيكسيون. فيسبوك تيكون جو بونس راه كاين واحد لوفر كيعطيك سيمانه ديال فيسبوك وواتساب غراتويت. انا ما عندي حتى مشكل. داكوغ. يلا بسلامة عليكم. شكرا. شكرا لكم كاملين. فرجي شكرا. انا نطلق لكم دابا الاوديو كاملين. يلا شكرا لكم كاملين. كنسمع دابا الصوت ديالكم مطلق. شكرا. ميد- ميرسي. ميرسي. الله يحفظكم. الله يرضي عليكم. يلا لو لاندي ان شاء الله. صافي. ان شاء الله. يلا بون. يلا بون ويكاند وعواش مبروكه كاملين لكم كاملين. علينا وعليك. يلا بسلامة عليكم. يلا هاد لا ريبونس هاد لا كوريكسيون راه غنصيفطها لكم في تيمز. غنحطها لكم في تيمز هادي PDF. هادي اللي كتبت انا دابا. يلا ماشي. الله يرضي عليكم. بسلامة. يلا باي باي. سلام.